سلام البنات، لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم vlog جديد عند الاخت فتيحه شيري شوب. البنات عارضه علينا الفيرما ديالها، ان شاء الله غندوزو واحد الوقيت غزال انا والصاحبات ديال ال vente ديال اسواق السلام، اللي الحمد لله ولينا خواتات. الحمد لله ما بقيناش غير صحابات في ال vente، لا ولينا خواتات الحمد لله. صراحة كاينه الاخت كوثر الغزاله، كاينه سامية حجابي، كاينه معنا فاطمة ترموميس، كاينين البنات بزاف اللي ما استطاعوش يجيو، ولكن حنا ان شاء الله دائما غنوعدكم. الاخت فاتحة تترحب بينا مسكينه، ما شاء الله، لا ترحب بها الجنة، ترحب بها الجنه. اختي فاتحة غزاله قالت لنا علاش جيبوا وليداتكم واجيو نفوجوا ونحيدوا stress ديال العمل. ربي يخليك اختي فاتحة. سلام البنات، ها حنا ان شاء الله جينا عند اختي فاتحه. رحبات بينا، الله يرحب بها، الله يكبر بها. جينا حنا والصاحبات كاملين ديال ال vente ديال ال vente ديال قنيطره. تترحب بكم اختي فاتحة تتقول لكم مرحبا بكم عندها. منظر غزال ما شاء الله، ما شاء الله البنات، غزال top. اختي سامية تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. لين حجابي معنا، لين حجابي معنا، العائلة ديال لين حجابي كاملة حتى هي تبارك الله عليها، وتبارك الله على بنياتها، تبارك الله على اختي فاتحة. ربي يكبر بك اختي، ربي يكبر بك. مرحبا بكوثر الغزاله. كوثر الغزاله هي معنا، كوثر الغزاله لابسه القنيضره ديالي ديال بيت الكشخه. ما كاينش اليوم غير بيت الكشخه اليوم. كلشي مكشخ. كلشي اليوم مكشخ. شوفوا المنظر غزال ما شاء الله، المنظر غزال الصراحة. جينا نفوجوا اليوم، نرتاحوا شوية من stress ديال تماره ديال الخدمة ديال العمل، قلنا نخطفوا هاد الخطيفه نرتاحوا. ما شاء الله ما شاء الله على منيضر غزال صراحة. تنشكروها بزاف كيف ما كبرات بينا، ربي يكبر بها ما شاء الله. انتم خليكم معنا نعيشوا الاجواء اليوم وانتم معنا البنات. ها انت اختي فاتحة ما شاء الله عليك، هي تترحب بينا اختي فاتحة، هي موجده لنا فطور رائع. البنات راه حنا دابا عندها 9:30 ديال الصباح ولقيناها موجده لنا فطير غزال ما شاء الله تبارك الله عليك اختي فاتحة. مرحبا والف مرحبا. ها الوليدات ديالنا، ها الغزالات، ها هما ما شاء الله عليهم، جبناهم اليوم يفوجوا معانا حتى هما يستمتعوا بالوقت. شوفوا بنات لين حجابي، بنت بيت الكشخه، العائلة ديال اختي فاتحة، البنات، اختي فاطمة ترموميكس، جينا كاملين صراحة نفوجوا حنا وليداتنا، وان شاء الله غندوزو واحد النهار غزاله البنات. ايه الغزالة ديالنا هذه بنت لين حجابي البنات ما شاء الله عليهم، بنيتات غزاله. تشوفوا تفاهموا لينا الوليدات وعجبهم الجو وعجبهم الانسجام. البنات دائما غنبقى نشارك معاكم les vlogs ديالي، وما ننساكمش في المحل ديالي بيت الكشخه، فيما يكون جديد انا معاكم، ساندوني البنات، انا دائما معاكم، وقفوا معايا. ب les abonnés البنات، بدقوا الجرس، j'aime و les commentaires باش دائما تشوفوا الجديد ديال بيت الكشخه. انتم البنات جبت لهم القنيضرات، الطلب ديالهم قالوا لي ما تجيش حتى تجيبي لنا القنيضرات. شوفوا البنات القنيضرات اللي عندي غيكونوا ان شاء الله في اسواق السلام قنيطره، في ال vente اللي غتكون ان شاء الله مع هميزات ومع بوسبع، غتلقاو بيت الكشخه جايبه لكم القنيضرات غزالين ما شاء الله البنات، حمقوا عليهم. انتم البنات الموديل الاخر فيه اللوينات كثيرة البنات، اجيو راه غتلقاوه ان شاء الله في اسواق السلام قنيطره. مرحبا بكم عند بيت الكشخه، كاينين اللوينات كثارين كيف ما قلت لكم، وكاينين لوينات صيفية. انتظروا بيت الكشخه في اسواق السلام. البنات الشكل الاخر داير بحال الغوب، شوفوا les détails اللي فيه هنايا، كاينين الفريفرات ديالهم، شوفي جاية على شكل غوب البنات، كاينين لوينات زويونين تلبس les grandes tailles، petites tailles، كاين شي صراحة تيجيو مع البنيتات، تيجيو مع هكا الامهات، صراحة زوينين. كي جاوكم البنات؟ مريحين. ياك صيفيا بعدا برعتكم في هذا الصيف. ها انتم بصحتكم بصحتكم. البنات الصراحة عجبوهم وقالوا لي غير جيبيهم لينا راه حنا بغيناهم وزويونين زويونين. انا عن نفسي راه انا تنلبسهم مبردين في الدار، تنخرج بهم خريجات خفاف، واللوينات اللي فيهم راه رائعين البنات. شوفوا les détails، تنبغي نوريكم جميع les détails اللي فيهم باش تعرفوهم عن قرب. شوفوا البنات، الصراحة انا بعدا تيحمقوني، غزالين ما شاء الله عليكم. ومرة اخرى تنقول لكم بصحتكم. بزاف زوينين بزاف. البنات الصاحبات، شوفوا اللوينات غزالين، شوفوا الموديل، شوفوا ال design اللي فيه، les détails البنات على شكل كسيوه قنيضره تتخرجي بها غدا للبحر، غدا شي خريجة خفيفة، داكشي غزال البنات. صراحة جينا للطبيعة والبنات بغاو، قال لك لا جيبي لنا القنيضرات، قلت لهم علاش لا ما نجيبهمش لكم. البنات حماقوا عليهم وقلت نجيبهم لكم، قلت علاش لا ما نشاركهمش مع المتتبعات ديالي يشوفوهم فهاد la vidéo. وشوفوا اللوين الغزال الصفيفر ما شاء الله، جا غزال ما شاء الله عليك، جا ال top البنات، جا لوينات زوينة. كيف ما قلت لكم غنكونوا في اسواق السلام، اجوا راه غيكونوا هادو كاينين بكمية كثيرة البنات، اجيو تاخذوا ان شاء الله راه بثمن مناسب، وسليعه ديال الامارات ماشي ديال المغرب. البنات جربوهم وعاودوا بغاو ياخذوا، قال لك لا جيبي لينا هاد القنيضرات. ما شاء الله عليكم، لوينات غزالين وجوكم رائعين البنات، بصحتكم. انتم الصحيبات درنا طويجنات. كيشهي. ما شاء الله عليك اختي فتيحه. تبارك الله عليك، انت يا حسنه. الله يحفظك اخي. ما شاء الله. ها انتم طويجنات درنا فيه غير ديال البطاطا والخيز ديال وريكه. درناها في المجمره الصحيبات باش يطيب على المال وهما جالسين. ها انت جبنا المجامر هنايا وحطيناه. انتم الصحيبات تيغلغل ما شاء الله. وانتم الصحيبات ما بغيناش نتغداو ليها لداخل اختي، قلنا لا نتغداو غير في الجريدة. شنو جدانا حنا لشي ما كاين محسن. شدنا حنا شي صالون ولا شي هذا اختي، غير جايين للطبيعة، جينا اختي للطبيعة. جلسنا ليها في الجريدة، قلنا لها والله عيات تحلف عيات تغوت، قلنا لها حلفي ولا غوتي ولا ديري اللي ما بغيتي. دايرينش طاجين واحد، دايرين جوج. وليداتنا الطويجين. تا هما راه صورت لهم قبيلة جوج. ها انتم اختي شوفوا الطاجين جا تيشهي البنات. تبارك الله عليك اختي كوثر. ها انت صيبنا شليضه طيبة لينا. كلشي شارك فيه في الحقيقة، وانت نقيتي الخضرة. ها انتم البنات بصحتكم الصحيبات ديال صحة Thermomix، معنا Thermomix. هادشي على الفخر. تتباني انت يا Thermomix. ها هي الحبيبة ديالي، ها هي ها هي. المتتبعات ديال كوثر الغزالة ما شاء الله. الله يحفظك حبيبه. كمل عليها بخير يا ربي، امين. يلا. واحد النزهه في حقها كنشكرهم عليها بزاف لان انا معروضة. مرحبا. الله عليهم، الله امين، الله يتوينا الخير يا ربي، الله يتوينا الخير. وانتم وشهيه طيبة انتم، وبصحتكم وراحتكم وبصحتنا حتى حنا، ياك فاتحة بصحتنا الصحة والراحة. هو هذا والله عيات تقول لينا نشوي نشوي، قلنا ما تشوي لنا اللحم، ما حملنا اللحم ما حملنا حتى حاجة، حنا طاجين تشهينا اختي الطاجين. عيد كبير قهرنا يا اختي اللحم. اميره واحد هو اللي يكون ناعس ويجي طبسيل ديال ال dessert. اختي أختي. ما شاء الله عليك اختي سامية. سنين حجابي. ما بقى حجاب اختي. تيبان لي في هذا الوقت راه انا اللي دايرة الحجاب عندكم هنايا. فراسكم تتبقى تضل عليا تتقول لي حسنا خاصك تلبسي كسوه طويلة خاصك، ودابا يا ملي جيت لهنا معاهم لقيت راسي انا اللي ساد مستورة. ما كاينش. ايوا اختي بان لي انا اختي اللي دايرة الحجاب. راه يلا غندير لكم تبصيركم. الدراري ويا اختي تقولي الدراري شمو ال dessert، جاو تيجريو جاو تيجريو. حبيبه حبيبه اميره يلا كولي حبيبه ديالي، حبيبه هبه كنزه عينيك حمارو حمارو الوليدات، انا نصورهم لكم. اسال الله عليه. العيد ديال عام اخر.